ان مش حد طول عمري ايه خلاص في اطفال بتطلع جالها تخلف. طب الناس حابه كده. عملت حاجه؟ ما تقوليش الناس عملت لحن. ليه عملت لحن شكله؟ عملت لحن شكله انا وما فيهوش ايه اهو. خلاص غيرت اللحن اه اللي انتوا خدتوا عليه. طب ما هو اللحن اهو. عملت لحن تاني عشان ما اقولش ايه مش ايه. خلاص غيرت لوني خليته لون سماوي وهغني انجليزي وهغني فرنساوي مش ايه اهو. ايه رايك؟ مش ايه اهو. ايه رايك؟